السلام عليكم الحباب، ان شاء الله راكم بخير بصحة وعافيه. معاكم لطفي Double Kanon. الحمد لله يا خاوتي، فرحت بزاف لانه الغنايه عجبتكم، ال texte عجبكم، ال flow، l'ensemble كامل، ça fait plaisir. فرحتونا فرحناكم 50 50 يا خاوتي. انتم كي تحمسوا l'artiste يزيد يبدع، وانتم تزيد تعجبكم تزيدوا احنا نفرحوا، وهذا هو الفن يا خاوتي. الفن c'est نفرحوا بعضنا، الفن راقي، الفن يغذي العقول، الفن يمتع، الفن ماهوش تاع مشاكل ولا تاع حقد وبغضاء. الفن جاي بالعكس، سواء مسرح، سواء سكتش ولا باش طابلو ولا اي شيء، نحت ولا الفن c'est ça. باش يعني نفهموا باللي الفن راهو حاجة اللي تفرحنا وتشيخنا كيما نقولوا احنا، هذا هو ال plaisir، والحمد لله انه الرسالة هذه وصلت. الاولى الحاجة الثانيه، عم لكم الكليب حاطيناه c'est vrai في التيك توك، وبعديك حذفوه في التيك توك، وبعديك بعثنا حذفتوه، قال لك bon هذه صفحة شغل مشكوك فيها صاحبي، عندكم 10 ايام. والله يبارك، جات يعني في 10 ايام رانا قريب 100,000، وزيد الفيديو كي جا يعني كيف كيف طلع بقوه. Donc je sais pas، pour vérifier، قال لك pour vérifier بعثنا باللي voilà ماهوش مسروق، ماهوش كذا وماهوش كذا وماهوش كذا، pour vérifier كيفاه يعني توصل نسبه مشاهده. بالك يقول لك قفلناه لواحد اخر وزاد حلوا في بلاصة اخرى ولا، donc c'est juste un temps de vérification. ولكن انا شخصيا هذا يعني m'en fous، انا يعني كيما نقول لكم المهم عجبكم برك، بعديك انا حطوا المهم عدى يا خرجت الرصاصه، هذا كل plaisir. يوتيوب ايضا حبسوه بعد ما وصل قريب نص مليون، يعني 300 ما نعرف قداه، لكن في نهار واحد voilà، يمكن y avait la scène تاع je sais pas، قال لك des violences وكذا، والله ما نعرف تاع la police، والله الله لا على بالي. حاجة ثانية حبيت نقولها الحباب، هو نشكر الناس وكل اللي بارطاجاو، اللي دخلوا للصفحه تاعنا، اللي داروا les réactions، اللي داروا les vidéos، حط فيديو هضر عليها ولا انتقدها ولا كيما يحب، والاخرين اللي في التيك توك بارطاجاو. هبلتوني يا خاوتي والله، ليلة كاملة وانا نتبع سكرولي هاك ما حبيتش، وديما ندير j'aime اللي تعجبني اللقطة تاعو، والله غير ندير له j'aime، وساعات لي commenter نقول له fort، يعطيك الصحه، ça fait plaisir. يعني هذا واش قلت، هذا واش يعجبني في الفن يا خاوتي، هي صله بين يعني بعضنا باش نتواصلوا، باش نفرحوا بعضنا. هذه النقطة الثانية تاع الناس، surtout تونس والجزائر والمغرب اللي داروا les réactions هذوكا وتكلموا، واحد يعيط واحد يحكم راسه، زدتوا فيها شوية بصح معليش، ديما ديما مقبوله، ولكن ça fait plaisir انها عجبتكم، و ça fait plaisir انكم درتوا عليها des commentaires. كي تشوف la réaction تاع الناس والناس فرحانة وتكرولي، واحد يحط، واحد يدير هكا، واحد كذا، تما تفهم باللي الرسالة، هذاك هو ال principe، فرحتكم وعجبتكم، c'est ça le principe يا خاوتي. حنا ما ناش نتحقد ولا، حنا هذا هو فن اللي حابين نديروه، انا نفرحك، هذا هو le but تاعي. انا انسان يقول لي راك اضعف rappeur في العالم، ما يهمش، فرحتك والعمل هذا الفني فرحك. شكرا لكم، زيدوا واصلوا حاجة على la page يا خاوتي، زيدوا واصلوا عمرونا التيك توك يرحم والديكم، وكيف كيف في اليوتيوب ولا في الفيسبوك، حطيناها في سبوتيفاي تاعنا عندنا le lien. شكرا لكم.